في يوم من الأيام كان هناك صبي، وكانت عائلته ثرية للغاية. في أحد الأيام اصطحبه والده في رحلة إلى الريف، حيث كان يهدف إلى أن يظهر لابنه كيف يعيش الفقراء. فوصلوا إلى مزرعة تملكها عائلة فقيرة جدا، على حد تعبيره. لقد أمضوا هناك عدة أيام، وعند عودتهم سأل الأب ابنه إذا كانت الرحلة أعجبته. أجاب الولد: نعم، كانت عظيمة يا أبي. قال الأب لابنه: هل لاحظت كيف يعيش الفقراء؟ رد الصبي: نعم، لقد شاهدت. وطلب الأب من ابنه أن يخبره بمزيد من التفاصيل عن انطباعاته عن الرحلة. قال الابن: حسناً، ليس لديهم سوى كلب واحد، ولدينا 4 منهم. في حديقتنا حوض سباحة، بينما لديهم نهر ليس له نهاية. لدينا فوانيس باهظة الثمن، لكن لديهم النجوم فوق رؤوسهم في الليل. لدينا الشرفة، وهم لديهم الأفق بأكمله. ليس لدينا سوى قطعة صغيرة من الأرض، بينما لديهم الحقول التي لا نهاية لها. نحن نشتري الطعام، لكنهم يزرعونه. لدينا سياج عال لحماية ممتلكاتنا، وهم لا يحتاجون إليه، حيث يحميهم أصدقاؤهم. اندهش الأب، ولم يستطع أن ينطق بكلمة واحدة. ثم أضاف الصبي: شكرا لك يا أبي، لأنك سمحت لي أن أرى كم نحن فقراء. ترى في الحياة وفي حياتك الثروة الحقيقية وكذلك السعادة لا تقاس بالأشياء المادية. الحب والصداقة والحرية هي أكثر قيمة بكثير. إذا كنت غنيا حقا، فأنت تمتلك الحب وتمتلك الصداقة، وأنت حر. بدلا من حبس نفسك في جزيرة صغيرة من الممتلكات والأمان، يجب عليك الانفتاح على العالم. بهذه الطريقة ستكون أغنى رجل على قيد الحياة، لأن العالم كله لك. في يوم من الأيام كانت هنالك فتاة صغيرة جميلة تحمل تفاحتين بكلتا يديها. دخلت أمها وسألت ابنتها الصغيرة بهدوء وهي تبتسم: عزيزتي، هل يمكنك أن تعطي والدتك إحدى التفاحتين؟ نظرت الفتاة إلى والدتها لبضع ثوان، ثم فجأة أخذت عضة سريعة من تفاحة واحدة، ثم بسرعة من الأخرى. شعرت الأم بالابتسامة على وجهها تتجمد، وحاولت جاهدة عدم الكشف عن خيبة أملها. ثم أعطت الطفلة الصغيرة التفاحة المعضوضة لأمها وقالت: ماما، هذه لك، هذه هي التفاحة الأحلى. بغض النظر عمن أنت، أو مدى خبرتك، أو مدى معرفتك، قم دائما بتأخير إصدار الأحكام. امنح الآخرين فرصة شرح أنفسهم. ما تراه قد لا يكون الواقع. لا تستنتج أبدا للآخرين، ولهذا السبب لا ينبغي لنا أبدا التركيز على السطح والحكم على الآخرين دون فهمهم أولا. أولئك الذين يحبون دفع الفاتورة لا يفعلون ذلك لأنهم يستطيعون، ولكن لأنهم يقدرون الصداقة أكثر من المال. أولئك الذين يأخذون زمام المبادرة في العمل يفعلون ذلك ليس لأنهم أغبياء، بل لأنهم يفهمون مفهوم المسؤولية. أولئك الذين يعتذرون أولا بعد القتال يفعلون ذلك ليس لأنهم مخطئون، ولكن لأنهم يقدرون الأشخاص من حولهم. أولئك الذين هم على استعداد لمساعدتك يفعلون ذلك ليس لأنهم مدينون لك بأي شيء، ولكن لأنهم يرونك
كصديق حقيقي. أولئك الذين يرسلون إليك رسائل نصية في كثير من الأحيان يفعلون ذلك ليس لأنه ليس لديهم شيء أفضل ليفعلوه، ولكن لأنك في قلوبهم. أولئك الذين يخصصون وقتا للدردشة معك لا يعني أنهم عاطلين عن العمل أو أقل انشغالا، لكنهم يعرفون أهمية البقاء على اتصال. في يوم من الأيام سوف ننفصل جميعنا عن بعضنا البعض، سنفتقد محادثاتنا حول كل شيء، وسنفتقد الأحلام التي كانت لدينا، وستمر الأيام والشهور والسنوات حتى يندثر هذا الاتصال. ذات يوم سيرى أطفالنا صورنا ويسألون من هؤلاء الأشخاص. سنبتسم بدموع غير مرئية لأن القلب يتأثر بكلمة قوية، وسنقول: هؤلاء هم الذين قضيت معهم أجمل أيام حياتي. في يوم من الأيام كانت هناك سيدة عجوز تبكي طوال الوقت، وكانت ابنتها الكبرى متزوجة من تاجر مظلات، بينما كانت الابنة الصغرى متزوجة من بائع معكرونة. وكانت تشعر بالقلق اتجاه بائع المظلات في الأيام المشمسة. الطقس جميل جدا ومشمس، لن يشتري أحد أي مظلات. ماذا سيحدث إذا تم إغلاق المتجر؟ هذه المخاوف جعلتها حزينة، لم يكن بوسعها إلا أن تبكي. عندما يهطل المطر كانت تبكي على ابنتها الصغرى، وفكرت في أن ابنتها الصغيرة متزوجة من بائع معكرونة، ولا يمكنك تجفيف المعكرونة بدون الشمس. الآن لن يكون هناك معكرونة للبيع، ماذا يجب أن نفعل؟ ونتيجة لذلك عاشت السيدة العجوز في حزن كل يوم، سواء كان الجو مشمسا أو ممطرا. كانت تحزن على إحدى بناتها، ولم يتمكن جيرانها من مواساتها. ذات يوم التقت بحكيم، وكان فضوليا للغاية لمعرفة سبب بكائها الدائم، فشرحت له المشكلة. فابتسم الحكيم وقال لها: سيدتي، لا داعي للقلق، سأريك طريقا للسعادة، ولن تحتاجي إلى الحزن بعد الآن. كانت السيدة الباكية متحمسة جدا، وطلبت على الفور من الحكيم أن يريها ما يجب فعله. أجاب الحكيم أنه بسيط للغاية، كل ما عليك فعله هو تغيير وجهة نظرك في الأيام المشمسة، ولا تفكري في أن ابنتك الكبرى على أنها لن تكون قادرة على بيع المظلات، ولكن الابنة الصغرى ستكون قادرة على ذلك. يجب أن تكون قادرة على صنع الكثير من المعكرونة، ويجب أن يكون عملها جيدا جدا. عندما يهطل المطر فكري في متجر المظلات الخاص بالابنة الكبرى. مع هطول المطر يجب على الجميع شراء المظلات، وسوف تبيع الكثير من المظلات، وسيزدهر متجرها أخيرا. رأت السيدة العجوز النور واتبعت تعليمات الحكيم، وبعد فترة لم تعد تبكي، بل أصبحت تبتسم كل يوم. منذ ذلك اليوم سميت بالسيدة المبتسمة. ترى في الحياة كل شيء في حياتك يتعلق بالمنظور. هناك دائما وجهان لعملة واحدة، يعتمد الأمر على الجانب الذي تختاره للنظر إليه. بالنسبة للعجوز في الواقع لا شيء تغيرت في حياتها، فقد كانت السماء تمطر في بعض الأيام، وكان الجو مشمسا في بعض الأيام، لذلك لم يحدث فرقا حقا في أعمال بناتها، ولكن الشيء الذي تغير هو أنها غيرت وجهة نظرها،
وهذا هو سر الحياة السعيدة. يعود الأب إلى البيت من العمل في وقت متأخر مرة أخرى. متعبا ومنزعجا، وجد ابنه البالغ من العمر 5 سنوات ينتظره عند الباب. سأل الصبي الصغير: بابا، هل لي أن أسألك سؤالا؟ أجاب الأب: أكيد، ما هو؟ أبي، كم تجني من المال في الساعة؟ قال الأب بغضب: هذا ليس من شأنك، ما الذي يجعلك تسأل مثل هذا الشيء؟ توسل الصبي الصغير: أريد فقط أن أعرف، من فضلك أخبرني، كم تجني في الساعة؟ رد الأب: إذا كان يجب أن تعرف فأنا أجني 20 دينارا في الساعة. أجاب الطفل الصغير برأسه منحنيا: أبي، هل يمكنني اقتراض منك 10 دنانير من فضلك؟ كان الأب غاضبا: إذا كان السبب الوحيد وراء رغبتك في معرفة مقدار المال الذي أجنيه هو فقط حتى تتمكن من اقتراض بعض المال لشراء لعبة سخيفة أو أي هراء آخر. ثم توجه بنفسه مباشرة إلى غرفته وذهب إلى سريره. فكر في سبب كون ابنه أنانيا جدا. أنا أعمل لساعات طويلة وشاقة كل يوم، وليس لدي وقت لمثل هذه الألعاب الطفولية. ذهب الولد الصغير بهدوء إلى غرفته وأغلق الباب. جلس الأب وبدأ يزداد جنونا بشأن استجواب الصبي الصغير. كيف يجرؤ على طرح مثل هذا السؤال فقط للحصول على بعض المال؟ وبعد ساعة أو نحو ذلك هدأ الرجل بشدة، وبدأ يعتقد أنه ربما كان قاسيا بعض الشيء على ابنه. ربما كان هناك شيئا كان بحاجة حقا إلى شرائه بمبلغ 10 دنانير ولم يطلب المال كثيرا. ذهب الرجل إلى باب غرفة الصبي الصغير وفتح الباب، فسأله: هل أنت نائم يا بني؟ أجاب الصبي: لا يا أبي، أنا مستيقظ. قال الرجل: لقد كنت أفكر ربما كنت قاسيا جدا عليك سابقا. لقد كان يوما طويلا وقد تخلصت من غضبي عليك. هذه هي 10 دينارات التي تريدها. جلس الصبي الصغير منتصبا: شكرا لك يا أبي. ثم مد يده تحت وسادته وأخرج المزيد من الدنانير. عندما رأى الأب أن الصبي لديه المال بالفعل، بدأ يغضب مرة أخرى وتذمر الأب: لماذا تريد المزيد من المال إذا كان لديك بعض المال بالفعل؟ أجاب الطفل الصغير: لأنني لم يكن لدي ما يكفي، ولكن الآن لدي 20 دينارا. هل يمكنني شراء ساعة من وقتك؟ يرجى العودة إلى البيت في وقت مبكر غدا. أود تناول العشاء معك. انسحق الأب وحضن ابنه الصغير. لا ينبغي لنا أن ندع الوقت يفلت من بين أصابعنا دون قضاء بعض الوقت مع الأشخاص الذين يهموننا حقا، وأولئك القريبين من قلوبنا. إذا توفينا غدا فإن العمل لا يمكن أن يحل محلك بسهولة، لكن العائلة والأصدقاء الذين نتركهم خلفنا سيشعرون بالخسارة لبقية حياتهم. كان يا ما كان في قرية صغيرة كان يعيش فيها عجوز حكيم، كان معروفا على نطاق واسع بحكمته وروح الدعابة. في أحد الأيام آتى طالب شاب متحمس واقترب من المعلم العجوز وقال: يا سيدي، أريد أن أتعلم سر السعادة والنجاح، من فضلك. نظر المعلم العجوز إلى الشاب مع وميض في عينيه وقال: حسنا أيها الشاب، ولكن أولا يجب عليك إكمال مهمة بسيطة: الذهاب إلى السوق وشراء أكبر وأطيب بطيخة يمكنك العثور عليها، وأن تحملها على رأسك وتمشي عبر القرية
دون أن تسقطها. كان الشاب في حيرة، ولكنه مصمم، فذهب إلى السوق ووجد بطيخة ضخمة فحملها على رأسه ومشى عبر القرية بأقصى قدر من التركيز. وأثناء مروره لم يستطع الناس إلا أن يضحكوا ويهتفوا له، حتى أن البعض انضم إليهم في التصفيق. ورأى الشاب وجوها مضحكة. أخيرا بعد رحلة مليئة بالمطبات وصل الشاب إلى كوخ المعلم العجوز، وكان البطيخ في حالة من اللباقة. وشعر الشاب بالارتياح ونظر إلى المعلم متوقعا أن يتم الثناء عليه على إنجازه، ولكن المعلم العجوز انفجر بالضحك وقال له: أحسنت أيها الشاب. قال وهو يمسح دموع الضحك من عينيه: كما ترى، سر السعادة والنجاح بسيط تماما مثل حمل البطيخة. يمكن أن تكون الحياة مليئة بالتحديات والتقلبات غير المتوقعة، ولكن إذا واجهت بقلب خفيف وروح الدعابة سوف تجد الفرح حتى في أصعب اللحظات. لم يستطع الشاب إلا أن يضحك، وأدرك أيضا الحكمة في كلمات المعلم العجوز. منذ ذلك اليوم فصاعدا اقترب الشاب من الحياة بابتسامة، ومواجهة التحديات ببعض التصميم الذي اعتاد أن يحمله، مثل حمل تلك البطيخة. وكلما شعر بالإرهاق كان يتذكر درس البطيخ المضحك، وأدرك أن القوة في الاستمرار. كما ترى، في الحياة يجب تقبل التحديات بروح الدعابة، وستجد أن رحلة الحياة تصبح مغامرة ممتعة مليئة بالضحك والنجاح. كن مصمما، ولكن لا تأخذ نفسك على محمل الجد كلما شعرت بالإحباط أو بالانهزام. تذكر شيئا مضحكا حدث لك ذات مرة. ذات مرة أحضر المعلم بالونات إلى المدرسة، ثم أعطى بالون واحد لكل طالب، عليه أن ينفخه ويكتب اسمه عليه، ثم يرميه في الهواء. بعد ذلك قام المعلم بخلط جميع البالونات، وأعطي الطلاب 5 دقائق للعثور على البالون الخاص بهم. كما يمكن للمرء أن يتخيل، كان البحث محموما للغاية، ولذلك لم يعثر أحد على بالونه. بعد بضع دقائق طلب المعلم من الطلاب أن يأخذوا البالون الأول الذي وجدوه ويسلموه للشخص الذي كان اسمه عليه. وفي غضون دقيقتين كان لكل شخص بالون خاص به. ثم قال المعلم: هذه البالونات تشبه السعادة، لن نجدها أبدا إذا كان الجميع يبحثون عن ما يناسبهم، ولكن إذا كنا نهتم بسعادة الآخرين فإننا نجد سعادتنا أيضا. لقد رأيت في الحياة وفي حياتك، إذا شعرت بالإحباط، إذا شعرت بالحزن، إذا شعرت بالاكتئاب، أخرج وساعد شخصا آخر. لن تغير حياة ذلك الشخص إلى الأفضل فحسب، بل ستصبح من خلال تلك الطاقة شخصا أكثر سعادة. إذا شعرت بالحزن، اجعل شخصا آخر يبتسم، وعاجلا أم آجلا سوف تصبح ابتسامة هذا الشخص معدية لك في حياتك. لا تنشغل أبدا بهذه الزوبعة التي تحاول فيها البحث عن سعادتك في حياتك، لأن هذا ليس ما تدور حوله الحياة. إذا ساعدت الآخرين فسوف تساعد نفسك. كان هناك مزارع يبيع كل أسبوع رطلا من الزبدة للخباز، وبعد عدة أسابيع من شراء رطل الزبدة من المزارع، قرر الخباز وزن الزبدة التي كان يتلقاها ليتأكد من أنها تزن رطلا كاملا.
وعندما وزنها الخباز علم أن الزبدة أقل من رطل، مما أثار غضبه. لقد شعر أنه تعرض للغش وقرر مقاضاة المزارع. وعندما وصل القاضي إلى المحكمة سأل المزارع كيف كان يزن الزبدة. قال الفلاح: يا حضرة القاضي، أنا فقير، لا أملك أداة قياس دقيقة، ومع ذلك لدي مقياس. ثم سأل القاضي: إذا كان المزارع يستخدم الميزان لقياس الزبدة؟ قال المزارع: يا حضرة القاضي، لقد كنت أشتري رغيف خبز بوزن رطل واحد من الخباز منذ وقت طويل قبل أن يبدأ بشراء الزبدة مني. كلما أحضر لي الخباز خبزا أضعه في الميزان ثم أقيس نفس الوزن بالزبدة لأعطيه في المقابل. لذا إذا لم يحصل الخباز على رطل من الزبدة فهو أيضا لا يعطي رطلا من الخبز كما وعد. كما ترى في الحياة وفي حياتك، القانون بسيط: أنت تحصد ما تزرعه. إذا حاولت خداع الآخرين فسوف تخدع نفسك في المقابل. وكما قال رجل حكيم ذات مرة: يمكنك أن تخدع الجميع، والديك وأصدقاؤك والدولة، لكن لا يمكنك أن تخدع نفسك. وكلما كنت أكثر ذكاء أصبح من الأسهل أن تثق في الناس. في يوم من الأيام كانت هناك فتاة صغيرة تعيش في منزل صغير جدا، وكانت تلعب في الحديقة الصغيرة. وعندما كبرت كانت قادرة على رؤية ما وراء سياج الحديقة. وعبر الوادي المحاذي لمنزلهم منزل رائع أعلى التل. كان هذا المنزل به نوافذ ذهبية ومشرقة للغاية، لدرجة أن الفتاة الصغيرة كانت تحلم بمدى السحر الذي سيكون عليه أن تكبر وتعيش في منزل بنوافذ ذهبية بدلاً من منزل عادي مثل منزلها. وعلى الرغم من أنها تحبه، كان والدها وعائلتها يتوقون للعيش في مثل هذا المنزل الذهبي، وكانت تحلم طوال اليوم بمدى روعة وإثارة العيش هناك. عندما وصلت إلى عمر اكتسبت فيه ما يكفي من المهارة والإحساس للخروج من سياج حديقتها، سألت والدتها إذا تستطيع الذهاب لركوب الدراجة خارج البوابة وأسفل الممر. بعد أن توسلت إليها سمحت لها والدتها أخيرا بالذهاب، وأصرت عليها بالبقاء بالقرب من المنزل وعدم التجول بعيدا. كان اليوم جميلا، والفتاة الصغيرة كانت تعرف ذلك بالضبط، حيث كانت متجهة إلى أسفل الممر وعبر الوادي. ركبت دراجتها حتى وصلت إلى بوابة المنزل الذهبي عبر التل الآخر، حيث ترجلت من دراجتها وأسندتها إلى عمود البوابة، وركزت على المسار المؤدي إلى المنزل الذهبي. فشعرت الفتاة بخيبة أمل كبيرة عندما أدركت أن جميع النوافذ كانت بسيطة وقذرة إلى حد ما، ولا يعكس شيئا سوى الإهمال المحزن للمنزل الذي كان يقف هناك معلقا. وكانت حزينة جدا لدرجة أنها لم تذهب أبعد من ذلك، واستدارت محطمة القلب وركبت دراجتها. نظرت إلى الأعلى ورأت مشهدا أذهلها هناك على الطريق على جانبها من الوادي. كان هناك منزل صغير ونوافذه تتلألأ باللون الذهبي بينما تشرق الشمس على منزلها الصغير. وأدركت أنها قد كانت تعيش في منزل ذهبي، وكل الحب والرعاية التي عاشتها هناك هو ما جعله منزلا ذهبيا. فأدركت أن كل ما حلمنا به
كان هناك أمام أنوفنا. ترى في الحياة وفي حياتك، إذا كنت تبحث عن منزل ذهبي، المنزل ذو النوافذ الذهبية، لا تنظر إلى الجانب الآخر من الطريق، انظر إلى منزلك حيث تعيش. كل ما تريده موجود بداخلك بالفعل، لذا لا تبحث في العالم عن هذا المنزل ذو النوافذ الذهبية، لأنه في اليوم الذي ستكتشف فيه عند عودتك إلى المنزل أن المنزل ذو النوافذ الذهبية هو الذي تعيش فيه. كان يا ما كان في قرية صغيرة، كان يعيش فيها عجوز حكيم، كان معروفا على نطاق واسع باعتباره روحا حكيمة ولطيفة، شهدت تغير الفصول والأجيال، وجهه المتجاعد يروي قصص 1000 غروب شمس، وعيناه تتألقان بحكمة العصور. في فترة ما بعد الظهر المشمسة، حيث تغمر أشعة الشمس القرية بالدفء، اقترب صبي صغير فضولي من العجوز الحكيم، وقد سمع حكايات حكم الشيخ العجوز، وأراد أن يتعلم شيئا ذا قيمة. استقبل الصبي الحكيم بإيماءة احترام، وقال: يوم سعيد سيدي، إنك تعرف الكثير عن الحياة، هل يمكنك أن تعلمني شيئا مهما؟ ابتسم العجوز وانكشف صف من الأسنان المتعرجة، وقال: طبعا، تعال واجلس بجانبي. قال وهو يشير إلى مقعد خشبي متهالك تحت شجرة شاهقة. عندما جلسوا، بدأ العجوز يتحدث عن قيمة الوقت. يا ولدي العزيز، الوقت أغلى هدية نمتلكها، فهو كنز لا قياس له، ولكن في كثير من الأحيان نهدره دون أن ندرك قيمته الحقيقية. بدا الصبي في حيرة وقال: لكن الوقت موجود دائما، أليس كذلك؟ لا ينفد مثل المال أو الطعام. رد العجوز الحكيم: نعم، هذا صحيح، لكن الوقت يشبه النهر، يتدفق دائما إلى الأمام، بمجرد مروره لا يمكن استعادته أبدا. يا ولدي، قيمة الوقت تكمن في كيفية استغلاله. كل لحظة تمر من بين أصابعنا هي فرصة لخلق ذكريات لنا. تخيل يا ولدي أن لديك كيسا من العملات الذهبية، كل عملة تمثل لحظة في حياتك. عندما تنفقهم بحكمة، يمكنهم أن يجلبوا لك السعادة والنجاح والوفاء. أما إذا أهدرتهم في أمور تافهة أو سكنت في الماضي، ستجد نفسك فقيرا من التجارب. لذا يجب عليك أن تستفيد من كل لحظة بشكل صحيح. احتضن كل لحظة وتعلم منها، واستخدمها لتصبح شخصا أفضل. لا تماطل أو تؤجل أحلامك، لأن الوقت لا ينتظر أحدا. اعتز بالوقت الذي تقضيه مع أحبائك، لأنها أغلى هدية يمكنك تقديمها لهم. عندما بدأت الشمس في الانخفاض تحت الأفق، وتلونت السماء بألوان البرتقالي والوردي، شكر الصبي العجوز على حكمته. اتسعت عيون الصبي بالفهم. ابتسم الرجل العجوز ووضع يده على كتف الصبي وقال: تذكر، قيمة الوقت لا تكمن في كميته، ولكن في جودة اللحظات التي تخلقها بها. اجعل وقتك مهما، وستعيش حياة مليئة بالهدف والوفاء. غادر الصبي ذلك اليوم وقد وجد تقديرا جديدا للوقت. لقد فهم أن كل يوم كان بمثابة هدية وفرصة لتشكيل مصيره، وتعهد بتحقيق أقصى استفادة من الوقت. في يوم من الأيام، يذهب الابن إلى أبيه ويقول: يا أبي، ما هي قيمة حياتي؟ فيعطيه الأب حجرا ويقول:
يا بني، إذا أردت أن تعرف قيمة حياتك خذ هذا الحجر واذهب به إلى السوق، وإذا سألك أحد عن السعر فلا تقل أي كلمة، وارفع إصبعين من أصابعك فقط، فيفعل الولد ما يقوله والده ويذهب إلى السوق يتساءل، وفجأة تقترب منه امرأة عجوز وتقول: كم سعر هذا الحجر؟ الصبي لا يقول أي كلمة، فقط يرفع إصبعين، وتقول المرأة: 2 دينار، سأفعل ذلك. يتفاجأ الابن ويعود إلى أبيه يقول له: كانت هناك امرأة عجوز في السوق أرادت أن تعطيني 2 دينار مقابل الحجر. ويقول الأب: يا بني، المكان التالي الذي أريدك أن تذهب إليه هو المتحف، وأي شخص يسأل عن السعر لا تقل أي كلمة، ارفع إصبعين فقط. فأخذ الابن الحجر وذهب إلى المتحف، وبعد حوالي 20 دقيقة يقترب رجل في منتصف العمر من الصبي فيقول: كم الحجر؟ لا ينطق الصبي بأي كلمة ويرفع إصبعين، فيقول الرجل: 200 دينار، سأفعل ذلك. يتفاجأ الصبي ويعود إلى المنزل: أبي، أبي، أراد رجل في المتحف شراء حجر بمبلغ 200 دينار. نعم ابني، آخر مكان أريدك أن تذهب إليه منجم المعادن الثمينة، اذهب بالحجر، وإذا سأل أحد عن السعر لا تقل أي كلمة، فقط ارفع إصبعين. فأخذ الابن الحجر وذهب إلى المنجم. بعد مدة وهو بالداخل لمحه رجل عجوز، وعندما رأى الرجل العجوز الحجر بدأ يقفز ويصرخ: يا إلهي، لديك الحجر الذي كنت أبحث عنه طوال حياتي. لا ينطق الصبي بأي كلمة ويرفع إصبعين، فيقول الرجل العجوز: 200,000 دينار، سآخذها. الصبي لا يصدق ذلك، يقفز ويركض إلى والده: أبي، أبي، أراد رجل عجوز في المنجم أن يعطيني 200,000 دينار مقابل الحجر. ترى يا بني، هل فهمت الآن قيمة حياتك؟ الحياة تدور حول المكان الذي تضع فيه نفسك. يمكنك أن تقرر ما إذا كنت تريد الحصول على قيمة 2 أو 200,000 دينار. هناك بعض الأشخاص الذين يحبونك كبضاعة، وبالنسبة لهم لن تساوي شيئا. لذلك هو عليك يا ابني تقرير قيمة حياتك. ذات مرة في بلدة صغيرة مريحة عاشت هناك معلمة روضة أطفال طيبة القلب. لقد كانت معجبة بطلابها، وكانت تبحث دائما عن طرق إبداعية لتعليمهم دروسا في الحياة. في صباح أحد الأيام المشمسة جمعت فصلها من الأطفال الصغار في دائرة. أعلنت المعلمة: اليوم سنلعب لعبة خاصة ستعلمنا شيئا مهما للغاية. انحنى الأطفال بفضول. هناك عيون واسعة ومتلهفة للتعلم، وشرحت قواعد اللعبة بطريقة بسيطة ولطيفة. أريد من كل واحد منكم أن يحضر كيسا بلاستيكي من المنزل. في ذلك الكيس ستضع بعض حبات البطاطس. على كل حبة بطاطس ستكتب اسم الشخص الذي لا يعجبك. سيظهر عدد حبات البطاطس الموجودة في حقيبتك، عدد الأشخاص الذين اخترتهم. في اليوم التالي جاء جميع الأطفال إلى المدرسة ومعهم كيس من البطاطس مكتوب عليه الأسماء التي لا يحبونها. ثم طلب منهم المعلم أن يحملوا أكياس البطاطس أينما ذهبوا، حتى إلى الحمام، لمدة أسبوع كامل. مع مرور الأسبوع حمل الأطفال أكياس البطاطس، لقد أظهروها لوالديهم وأخذوها إلى الحديقة
بل وأحضروها إلى مائدة العشاء. ولكن مع مرور الأيام بدأت البطاطس تتغير، وبدأت رائحة كريهة في الهواء، وتحولت وجوه الأطفال من الفرح إلى الانزعاج. بعد أسبوع واحد جمعت المعلمة فصلها مرة أخرى وتساءلت: كيف كان شعوركم وأنتم تحملون أكياس البطاطس تلك؟ ولم يتردد الأطفال في مشاركة تجاربهم. تحدثوا عن وزن الأكياس وكيف أصبح من الصعب تجاهل الأشياء الصغيرة. لقد اتفقوا جميعا على أن هذه لم تكن مهمة سهلة. مع إيماءة لطيفة كشفت المعلمة عن المعنى الأعمق وراء اللعبة. طلابي الأعزاء، تماما مثل تلك البطاطس، إن التمسك بمشاعر الكراهية يمكن أن يجعل قلبك ثقيلا ومشاعرك متعكرة. إن تحمل هذه المشاعر السلبية يمكن أن يكون غير مريح مثل تلك البطاطس النتنة. إذا كنت لا تستطيع تحمل رائحة البطاطس الفاسدة لمدة أسبوع واحد فقط، فهل يمكنك أن تتخيل كيف يكون الشعور بالكراهية في قلبك طوال حياتك؟ تذكر أنه من الأفضل دائما التخلص من السلبية والكراهية. تخلص من أي كراهية في قلبك، لذلك يمكنك أن تعيش حياة خفيفة ومبهجة. في يوم من الأيام، مستشار مهم لملك معين كان في طريقه للقاء الملك ومستشارين آخرين. من زاوية عينه رأى فأر ميت على جانب الطريق. قال لمن كان معه: حتى من بدايات صغيرة مثل هذا الفأر الميت يمكن لشاب مفعم بالحيوية أن يبني ثروة إذا عمل بجد واستخدم ذكاءه. يمكنه أن يبدأ مشروعا تجاريا ويدعم زوجته وعائلته. سمع أحد المارة الملاحظة التي كان يعلم خبرة وثروة مستشار الملك، فقرر أن يتبع كلامه، فالتقط الفأر الميت من ذيله وانطلق به. لحسن الحظ، قبل أن يذهب حتى أوقفه صاحب متجر وقال: إن قطتي كانت تضايقني كل صباح، سأعطيك عملتين نحاسيتين لذلك الفأر. فتم البيع. من تلك العملات النحاسية اشترى بها الرجل كعكا حلوا وبعض الماء، وانتظر على جانب الطريق. كما توقع أن بعض الأشخاص الذين قطفوا الزهور لصنع أكاليل الزهور بعد عودتهم من العمل سيكونوا جميعا جائعين وعطشى، وبالفعل اتفقوا على شراء الكعك الحلو والماء بسعر باقة من الزهور من كل واحد منهم. في المساء باع الرجل الزهور في المدينة ببعض المال، واشترى المزيد من الحلوى والكعك، وعاد في اليوم التالي لبيعه لجامعي الزهور. واستمر هذا لبعض الوقت، حتى في أحد الأيام كانت هناك عاصفة رهيبة مصحوبة بأمطار غزيرة ورياح شديدة أثناء سيره بجوار حديقة متعة الملك. رأى أن العديد من الفروع قد تطايرت من الأشجار وكانوا مستلقيين في كل مكان. لذلك عرض على بستاني الملك أن يزيل كل شيء له وأن يتمكن من الحفاظ على الفروع. وافق البستاني الكسول بسرعة. الرجل وجد بعض الأطفال يلعبون في حديقة عبر الشارع، وكانوا سعداء بجمع كل شيء، الفروع والأغصان، عند مدخل حديقة المتعة بسعر كعكة واحدة فقط لكل طفل. جاء الخزاف الخاص بالملك الذي كان دائما يبحث عن الحطب لفرنه الزجاجي. عندما رأى أكوام الخشب التي كان لدى الأطفال للتو، جمع المبلغ ودفع للرجل ثمنا باهظا
مقابل ذلك، حتى أنه ألقى في الصفقة بعضا من أوانيه. مع أرباحه من بيع الزهور والحطب، افتتح الرجل متجرا للمرطبات. ذات يوم مرت جميع جزازات العشب المحلية التي كانت في طريقها إلى المدينة. توقفوا في متجره وأعطاهم كعكا حلوا ومشروبات مجانية. فوجئوا بكرمه وسألوا ماذا يمكننا أن نفعل لك، فقال إنه ليس هناك شيء يمكنهم فعله الآن، ولكنه سيخبرهم في المستقبل. بعد أسبوع سمع أن تاجر خيول كان قادما إلى المدينة ومعه 500 حصان ليبيعها، فاتصل بجزازات العشب وطلب منهم أن يبيعوا له كل حزم العشب الموجودة عندهم، فباع كل العشب لتاجر الخيول. بهذه الطريقة حصل على سعر جيد جدا. ومضى وقت طويل حتى أخبره أحد العملاء ذات يوم في متجر المرطبات الخاص به أن سفينة جديدة من بلد أجنبي قد رست للتو في الميناء، ورأى أن هذه هي الفرصة التي كان ينتظرها. لقد فكر وفكر حتى توصل إلى خطة عمل جيدة. أولاً ذهب إلى صديق له صائغ ودفع ثمناً بخساً مقابل خاتم ذهبي ثمين للغاية بداخله ياقوتة حمراء جميلة. وعرف أن السفينة الأجنبية كانت من بلد ما التي لم يكن بها ياقوت خاص بهم، حيث كان الذهب أيضاً باهظ الثمن. لذلك أعطى الخاتم الرائع لقبطان السفينة هدية له بسبب زيارة المدينة لأول مرة. أسر بها القبطان جدا، وعلم أن لديه متجر مرطبات، فأرسل القبطان جميع ركابه إلى المتجر ونعته بأفضل المتاجر في المدينة. بهذه الطريقة، بعد أن وصلت عدة سفن إلى الميناء، أصبح الرجل ثريا جدا ومعروفا. تذكر الرجل نجاحه، وتذكر أيضا أن كل شيء بدأ بكلمات مستشار الملك الحكيم، فقرر أن يقدم له هدية قدرها 100,000 قطعة ذهبية، وهذا هو نصف ثروته بالكامل. بعد اتخاذ الترتيبات المناسبة، التقى بمستشار الملك وأعطاه الهدية. مع شكره المتواضع، اندهش المستشار وسأله: كيف كسبت كل هذه الثروة لتحمل مثل هذه الهدية السخية؟ أخبره الرجل أن كل شيء بدأ بكلماته منذ وقت ليس ببعيد. بدأت بفأر ميت لقطة جائعة، كعكات حلوة، باقات من الزهور، ثم فروع شجرة تضررت من العاصفة، أغصان حديقة الملك، لمتجر مرطبات، عشب ل500 حصان، خاتم ياقوت ذهبي، اتصالات تجارية جيدة، وأخيراً ثروة كبيرة. أعجب به المستشار الملكي، وفكر في نفسه أنه لن يكون من الجيد أن يفقد مواهب مثل هذا الرجل النشط، فأنا أيضاً أملك ثروة كبيرة، وكذلك ابنتي الوحيدة الحبيبة، لأن هذا الرجل أعزب يستحق أن يتزوجها، فيمكنه أن يرث ثروتي بالإضافة إلى ثروته الخاصة، وستحظى ابنتي برعاية جيدة. وبالفعل حدث كل هذا. وبعد وفاة المستشار الحكيم، أصبح الشخص الذي اتبع نصيحته أغنى رجل في المدينة. عينه الملك في منصب المستشار طوال حياته المتبقية، وقدم أمواله بسخاء من أجل سعادة ورفاهية العديد من الأشخاص.
كما ترى في الحياة وفي حياتك. اليوم هو يومك، اليوم هو فرصتك. هناك دائما بعض الحظ في انتظارك. هناك دائما طرق وأفكار مختلفة ستقودك إلى النجاح. أنت فقط بحاجة إلى الطاقة والقدرة، والثروة الكبيرة ستأتي إليك بالتأكيد، لأن كل شيء يبدأ من بدايات صغيرة. هذه قصة عن شاب يعمل كنادل في مطعم، دعنا نسميه جيري. لذا فإن جيري كان دائما في مزاج جيد، ولديه دائما شيء إيجابي ليقوله. عندما يسأله شخص ما عن أحواله كان يجيب دائما: أنا والأفضل سنكون توأمان. وكان العديد من النوادل في المطعم يتركون وظائفهم عندما يغير وظيفته، وكانوا يتبعونه من مطعم إلى مطعم. وكان السبب وراء اتباع النوادل لجيري هو موقفه، فقد كان حافزا طبيعيا. إذا كان أي موظف مصاب بالإحباط أو يمر بيوم سيء، كان جيري موجودا دائما ليخبر الموظف كيف ينظر إلى الجانب الإيجابي من الموقف. وكان الموظفين معه يرون أسلوبه الذي جعلهم يشعرون بالفضول حقا. لذلك ذهب أحدهم إلى جيري ذات يوم وسأله: أنا لا أفهم ذلك؟ لا يمكن لأي أحد أن يكون شخصا إيجابيا طوال الوقت. لم نراك محبطا أبدا، كيف تفعل ذلك؟ أجاب جيري: كل صباح أستيقظ أقول لنفسي لدي خياران اليوم، يمكنني أن أختار أن أكون في مزاج جيد، أو يمكنني اختيار أن أكون في مزاج سيء. أختار دائما أن أكون في مزاج جيد. في كل مرة يحدث فيها شيء سيء يمكنني اختيار أن أكون ضحية، أو يمكنني اختيار التعلم منه. أنا دائما أختار أن أتعلم منه. في كل مرة يأتي إلي شخص ما يشتكي، يمكنني اختيار قبول شكواه، أو يمكنني الإشارة إلى الجانب الإيجابي من الحياة. أختار دائما الجانب الإيجابي من الحياة. اعترض الموظف السائل على ذلك وقال: لكن الأمر ليس بهذه السهولة دائما. قال جيري: نعم، إن الحياة كلها عبارة عن اختيارات. عندما تقوم بالتخلص من كل الأشياء غير المرغوب فيها، فإن كل موقف هو اختيار. أنت تختار كيف تتفاعل مع المواقف. أنت تختار كيف سيؤثر الناس على مزاجك. أنت تختار أن تكون في مزاج جيد أو مزاج سيء. إنه اختيارك كيف تعيش حياتك. بعد عدة سنوات سمعوا أن جيري قام عن طريق الخطأ بشيء ليس من المفترض أن يفعله أبدا في مجال المطاعم، فقد ترك الباب الخلفي للمطعم مفتوحا. ذات صباح تعرض المطعم للسرقة من قبل 3 رجال مسلحين أثناء محاولتهم فتح الخزنة، وانزلقت يده التي كانت ترتجف من التوتر من العصابة، فأصيب اللصوص بالذعر وأطلقوا النار عليه. لحسن الحظ تم العثور على جيري سريعا، وتم نقله إلى المستشفى. بعد ساعات من الجراحة
وأسابيع من العناية المركزة، خرج جيري من المستشفى ولا تزال شظايا الرصاص في جسده. آتى زملاؤه ليزوروا جيري بعد حوالي 6 أشهر من الحادث. عندما سألوه عن حالته فأجاب: أنا والأفضل سنكون توأمان، هل تريد أن تروا ندباتي؟ فرفضوا رؤية جروحه، لكنهم سألوه عما كان يدور في ذهنه عندما حدثت السرقة. أجاب جيري: أول شيء خطر في ذهني هو أنه كان ينبغي علي أن أغلق الباب الخلفي. بعد أن أطلقوا النار علي وأنا مستلقي على الأرض، تذكرت أنه كان لدي خياران: إما أن أعيش أو أختار الموت. لقد اخترت أن أعيش. سأل أحدهم: ألم تكن خائفا؟ تابع جيري أن المسعفين كانوا رائعين وظلوا يخبرونني أنني سأكون بخير، ولكن عندما نقلوني إلى غرفة الطوارئ ورأيت التعابير على وجوه الأطباء والممرضات، شعرت بالخوف الشديد حقا في أعينهم، واستطعت أن أقرأ أنني رجل ميت، وكنت أعلم أنني بحاجة إلى اتخاذ إجراء. سأل أحدهم مجددا: فماذا فعلت؟ واصل جيري: كانت هناك ممرضة كبيرة في السن تصرخ في وجهي وسألتني إذا كنت مصابا بالحساسية تجاه أي شيء. أجبت: نعم. توقف الأطباء والممرضات عن العمل بينما كانوا ينتظرون ردي. أخذت نفسا عميقا وصرخت وقلت لهم: أنا اخترت أن أعيش، من فضلكم اجروا لي عملية جراحية وكأنني حي ولست ميت. جيري عاش بفضل مهارة الأطباء، ولكن أيضا بسبب موقفه المذهل. كما ترى في الحياة وفي حياتك، نتعلم من هذه القصة أنه في كل يوم لديك خيار: إما أن تستمتع بحياتك أو تكرهها. قد تبدو هذه فكرة بسيطة، لكنها عميقة في معناها. الشيء الوحيد الذي تملكه حقا والذي لا يستطيع أحد التحكم فيه أو أخذه منك هو موقفك وسلوكك. بينما يمكن للظروف الخارجية أن تؤثر على حياتك، فإن الطريقة التي تتفاعل بها مع هذه الظروف هي ما يحدد سعادتك. لذلك إذا تمكنت من الاعتناء بموقفك وسلوكك، سيصبح كل شيء آخر في الحياة أسهل بكثير. كان هذا قصة تحفيزية لك لتتذكر أنه لديك القدرة على تغيير حياتك نحو الأفضل. ابدأ اليوم بتغيير موقفك وسلوكك وستلاحظ الفرق. في قرية ساحلية صغيرة تحتضنها المنحدرات المهيبة ويداعبها البحر الهادر، تقطن الشابة التي تدعى إيزابيلا. كانت تمتلك شغفا عميقا بفن رواية القصص، لكن الشكوك غالبا ما تلقي بظلالها على أحلامها، وكان قلبها يتألم لمشاركة قصصها مع العالم، ولكن الخوف من الرفض أعاقها وأبقاها سجينة داخل حدود عقلها. في أحد الأيام زارت إيزابيلا جدها الذي كان يتجول على طول الشاطئ. كان صيادا وعجوزا كبير في السن، وجهه المتجعد
يروي حكايات عن الحياة الذي عاشها، وعن المعارك التي خاضها، والأحلام التي اتبعها، مفتونا بهالة الحكمة الذي يتمتع بها. بدأت تتحدث إيزابيلا معترفة بمعاناتها وصراعها مع الشك. استمع الجد باهتمام إلى عينيها اللتين تعكسان أعماق المحيط. بصوته اللطيف شارك رحلته الخاصة عندما كان صيادا شابا، وكيف كان الشك يطارده ذات مرة مثل رفيق دائم الحضور. ومع ذلك اكتشف أن الشك السري لم يكن ثابتا دائما، بل زائرا عابرا على طول طريق أحلام المرء. تحدث الجد مع شرارة في عينيه عن الحالمين الآخرين الذين واجهوا الشك لكنهم اختاروا المضي قدما، حيث روى قصصا عن الرسامين والشعراء والموسيقيين الذين تجرأوا على مشاركة مواهبهم على الرغم من همسات عدم اليقين المزعجة. لقد اعتنقوا الطبيعة غير المتوقعة لمساعيهم الإبداعية، مدركين أن الشك كان جزءا طبيعيا من الرحلة. المستوحاة من كلمات الجد الحكيم، أدركت إيزابيلا أن الشك لم يكن عدوها، بل كان فرصة للنمو واكتشاف الذات. أدركت أن قصصها مثل الأمواج المتلاطمة على الشاطئ، تمتلك القدرة على لمس القلوب وإثارة النفوس. مسلحة بهذا المنظور المكتشف حديثا، قد عقدت العزم على التغلب على شكوكها ومشاركة موهبتها مع العالم. يوما بعد يوم انغمست إيزابيلا في نفسها وفي حرفتها، وسكبت قلبها وروحها في كل كلمة كتبتها. فقد رأت العزاء في الجمال الطبيعي الذي أحاط بها، ووجدت الإلهام في رقصة الأمواج الإيقاعية وهمس الريح عبر البحر. من خلال كتاباتها استحوذت على جوهر القرية التي تنسج حكايات الحب والخسارة والقدرة على الصمود. في إحدى الأمسيات المصيرية استجمعت إيزابيلا الشجاعة لمشاركة قصصها مع القرويين، وبينما كانت واقفة أمامهم كان صوتها يرتجف، ولكن العزم كان يتوهج في عينيها. كانت تقرأ حكاياتها بصوت عال، وكل كلمة تحمل ثقل شغفها، وأدهشها الانتصار على شكوكها. واستمع القرويون بانتباه واهتمام سريع، وانفتحت قلوبهم على السحر المنسوج في كلماتها، ولمعت الدموع في عيونهم، وزينت الابتسامات وجوههم. قصص إيزابيلا أثرت فيهم بعمق. في تلك اللحظة ذابت وتلاشت الشكوك مثل ضباب الصباح، ولم يترك سوى إحساس بالهدف والإنجاز في أعقابه. انتشرت كلمة براعة إيزابيلا في سرد القصص كالنار في الهشيم، مما جذبت المسافرين من كل مكان لسماع حكاياتها، وأصبحت منارة للإلهام تذكر الآخرين بأن الشك لم يكن عائقاً، بل حافزاً لاكتشاف الذات والنمو. توافد الأشخاص الذين يبحثون عن اكتشاف الذات والنمو إلى القرية، حريصين ومتلهفين
لتجربة القوة التحويلية لرواياتها. مع مرور السنين، قصص إيزابيلا تجاوزت حدود القرية ووصلت إلى أراضٍ بعيدة، ومست حياة عدد لا يحصى من الناس، وأصبحت راوية قصص موقرة تحظى بالإعجاب، ليس فقط لكلماتها ولكن أيضا لإيمانها الراسخ بقوة الأحلام. ترى في الحياة وفي حياتك الشك شعور طبيعي، لكن لا تدعه يتحكم بك. لا تدع الشك يطفئ شمعة إبداعك. تذكر أن الحياة مليئة بالتحديات، لكنها أيضا مليئة بالفرص. لا تدع الشك يمنعك من تحقيق أحلامك. اتخذ خطوات ملموسة نحو أهدافك حتى لو كانت صغيرة. كل خطوة تخطوها تقربك من هدفك وتقلل من تأثير الشك. عندما نختار احتضان إبداعنا ومشاركة مواهبنا الفريدة، يفقد الشك قوته في إعاقتنا. يمكننا أن نجد العزاء في الجمال الذي يحيط بنا، ونثق في القوة التحويلية لأحلامنا. ركز على ما يمكنك تحقيقه بدلاً من الشك والقلق بشأن ما قد يحدث. لديك القدرة على التغلب على الشك وتحقيق أحلامك. مع المثابرة والإيمان بنفسك يمكنك التغلب على الشك وعيش حياة مليئة بالإبداع والتحقيق. كان هذا قصة تحفيزية لك ولي وللجميع، لنتغلب على مخاوفنا في الحياة ونعيش حياة أفضل يوم بعد يوم.